في كتاب فيجنز رؤى مستقبلية للكاتب وعالم الفيزياء المشهور ميشيو كاكو، كان بيقول الكاتب المشهور آرثر سي كلارك، روائي مشهور في مجال الخيال العلمي، كان بيتساءل أنه هل هناك حياة على كواكب أخرى ولا لا، وكان بيقول في احتمالين ما لهم ثالث، أما هناك في كائنات تانية في هذا الكون الشاسع أو نحن لوحدنا. الفكرتين هون عزيزي المشاهد مخيفات بالقدر الكافي. ليش بقى يا سي كلارك؟ تخيل بقى هيك في كائنات تانية على كواكب تانية وما بنعرف لا قدرتهم ولا نواياهم ولا هن مين أصلا، وما بنعرف عنهم أي شيء، ما بنعرف مدى خطورتهم ولا نحن بالنسبة لهم شو. تساؤلات كتير جدا بتخوف، وحتى لو العكس صحيح فهذا الشيء كمان خطير. لو ما في كائنات غيرنا هي كمان فكرة مخيفة جدا. انت عايش في كوكب وحيد عايم في بحر الفضاء المظلم، كوكب وحيد على أطراف فضاء عميق، وكل كوكب حواليه مهجور وسايده الصمت. تخيل انت تكون قاعد في مدينة كبيرة وما في حدا غيرك، انت وعيلتك مثلا. تخيل تكون فكرة مرعبة أو مخيفة مثل هاي على مستوى كوكب كامل، معك على هذا الكوكب 8 مليار بني آدم. أوف، شو رح تعمل على مستوى أضيق لما بكون في دولة مثلا شعبها حاسس بالوحدة، مثل بريطانيا مثلا. رئيسة الوزراء البريطانية السابقة تيريزا ماي عقدت اجتماع طارئ بعد موضوع البريكست هاد، وأصدرت قرار في غاية الغرابة بإنشاء وزارة جديدة اسمها وزارة الوحدة، مينستر أوف لونليس. تمسكها أول وزيرة للوحدة تيريزا كروش، يمكن هيك اسمها. ليش؟ مشان تهتم بالمشاكل الصحية والنفسية الناتجة عن العزلة والوحدة، لأنه تزامنا مع موضوع البريكست هاد لما طلعت بريطانيا من الاتحاد الأوروبي. ولكن وراء هذه السخريات اتضح فعلا أنه هذه الجزيرة تواجه مشاكل حقيقية في الوحدة. بعد تقارير ودراسات كثير على الشعب تبين أنه مشاعر مثل الوحدة والعزلة متملكة من نفوس قطاع ضخم جدا من الشعب. مثلا الإحصاءات بتقول أنه 34% من البيوت البريطانية بيسكنها فرد واحد بس، 51% من الناس اللي سنهم فوق 70 سنة عايشين لوحدهم، و63% من اللي أزواجهم ماتوا كمان عايشين لوحدهم. الدراسات بتقول أنه هناك أكثر من 200 مسن بيعملوا محادثة واحدة كل شهر محادثة واحدة بس، مو ناس اللي سنهم كبير بس. الشباب الصغير كمان ممكن يكون اليوم بيعاني من الوحدة أكثر من أي فئة عمرية تانية. بالرغم لو طلعت اليوم في عندك تويتر، في عندك انستغرام، في عندك فيسبوك، فيك تشترك بقناة اليوتيوب، فيك تتفرج على الحلقات السابقة، في مواقع تواصل اجتماعي مهمة جدا وكثيرة جدا موجودة. كيف بعد هاد كله الإنسان لسه حاسس بالوحدة؟ طبقا لاستبيان كبير عملته البي بي سي وشاركت فيه جامعات كبيرة، هذا أكثر استبيان انعمل عن الوحدة في مشتركين، ناس كتير جدا، 55 ألف مشارك من مختلف الأعمار. طمنا شو طلع معهم؟ طلع يا حبيبي وخذ هاي النسبة الأكبر اللي بتشتكي من الوحدة جاية من الشباب. لازم تدير بالك حبيبي، 60% من الشباب اللي عمرهم بين 16 وال 24 سنة بيعانوا من الوحدة، بيحسوا بحزن يا قلبي، ما حدا عم يفهمهم، وانه ما عم لاقوا حدا يحكوا معه. وبيقولوا كمان انه حاسين حالهم معزولين عن العالم الخارجي، وانه مثل ما بقول المصطلح انهم معزولين. وهدول بقى الشباب الناضجين اللي فيهم طاقة وحيوية وعاقلين وواعيين، والدماغ مثل ما بقولوا المصريين فل، ودائما عارفين كل شيء عم بيصير حواليهم، وبعرفوا كل شيء عن السوشيال ميديا، وهن كمان موجودين دائما على السوشيال ميديا وبعرفوا كل شيء وبيعملوا كل شيء بالدنيا. وما الناس عمرهم 60 و70 سنة هلا بقى تعاني من وباء اسمه الوحدة. رقم مرعب جدا على فكرة، خاصة لما بتلاقي هذا الرقم وهذا الشيء بين الشباب. انت بتعرف كم بالمية من الناس اللي عمرهم فوق 70 سنة بيشتكوا من الوحدة؟ اقل من 27%. تخيل، يعني هذا كله عكس الاعتقاد الشهير انه اللي بيشتكوا من الوحدة هن المسنين. لا، اليوم نحن بنشوف انه الوحدة او نسبة الوحدة الموجودة الاكبر بين الشباب، وانه الشباب هن عندهم اعلى نسبة من الوحدة. طبعا اول ما تسمع الناس هذا الكلام تروح الاصابع والاتهامات على السوشيال ميديا ومواقع التواصل الاجتماعي بشكل عام والتكنولوجيا. الناس ما عاد تحكي مع بعضها طول النهار والليل وهي قاعدة على الموبايلات عمالة تلعب ببجي والعاب تانية. ولكن ايها المشاهد، مثل ما نحن بنعرف في كل شيء في الدنيا الموضوع اعمق من هيك بشوي. واللي نحن مثلا صرنا نلاقيه ان هناك مسألة ترويج جماعي للوحدة على مستوى العالم. بعض الناس مثلا بتلوم الشركات، ومو بس هيك، زيادة المدن اكثر من القرى غزت الاحساس بالوحدة، لانه الدماغ البشري جزء كبير من تصميمه حصل من قبل بالمجتمعات الزراعية. كان مثلا من زمان كان الواحد بيتعاطى وبياخذ وبيعطي مع ناس اقارب اصدقاء اكثر وغرباء اقل. هل انت ايها المشاهد ممكن في اليوم تشوف عدد غرباء اكثر من اللي شافوه اسلافك بحياتهم كلها؟ المدينة بعدد سكانها الكبير هاي بيقرب غرباء. اليوم بنشوف اصدقائنا واحبائنا وقت اقل، فبقينا نحس بالوحدة اكثر. والافراد اليوم من المفروض انه يتحملوا مسؤولية الوحدة، لانه اليوم نحن بنعيش بمجتمع
بيشجعنا على الانفراد والوحدة، وبنفتخر بالاعتماد على الذات أكثر من طلب المساعدة والاهتمام، وبيقول لك الاهتمام لا يطلب. واليوم أنت بتتشجع إنه إيه أنت قدران تضل وحدك، صح، برافو عزيزي المشاهد. أنا ما عم بقول إنه هذا الشيء غلط، ولكن نحن عم نحكي عن البيئة هي، وبنحكي عن البيئة هي ممكن شو تعمل بعد هيك. نطرح بعض التفسيرات عزيزي المشاهد. واليوم كمان صرنا نطلع نظرة دونية على الناس اللي بتشتكي من الوحدة. شو بقى شد حالك شوي. وصار هناك تصور انه هذا الافضل بالمطلق. ولكن ايها المشاهد، هي شفت انت تأثير الوحدة على كيان مثل الارض او دولة كبيرة مثل بريطانيا، خلت المسؤولين ينتفضوا وياخذوا قرارات. تخيل بقى تأثيرها على نفسيتك انت وجسمك الضعيف. فمجرد ما المخ يحس بالوحدة بيسبب لصاحبه ألم نفسي، وبيبدأ الجسم ياخذ وضعية الخطر. ألم الوحدة ما له مختصر فقط على الألم النفسي، اكشلي الوحدة لها تأثير سلبي ملموس على المستوى الفيزيولوجي. دراسات عملتها الجمعية الأمريكية للمتقاعدين كان بيقول انه تأثير الوحدة بما يعادل تدخين 15 سيجارة يوميا. الوحدة ممكن تكون بتسبب نفس الضرر الجسدي، اللي يعني ممكن تأثر من عمر البني آدم بتأثير ملحوظ على النشاط البدني والجهاز المناعي. الأشخاص اللي بينصابوا بالمرض أثناء شعورهم بالوحدة، تخيل عزيزي بياخذوا وقت أطول مشان يتعافوا من هاي المرضى. وتخيل إحساسك بالوحدة ممكن يأثر من تعافيك من مرض بدني. في أحد دراسات جامعة كارنيغل ميلون يونيفرسيتي، الباحثين جابوا 150 متطوع وحطوا نقاط في مناخيرهم تحتوي على فيروسات برد، وقاموا نقلوهم إلى غرف مختلفة وتركوهم على حريتهم. بتحبوا تتخالطوا مع الناس أو تنعزلوا براحتكم، بس بشرط أنك تسجل إحساسك بالوحدة أو عدمه. أنت هلأ حاسس بالوحدة ولا مانك حاسس؟ وكمان بيسجلوا مدى قوة أعراض الفيروس. الباحثين لقوا أنه الأشخاص اللي كانوا حاسين بالوحدة الأعراض بتزيد عندهم ومدة الشفاء بتطول. أوف، ليش هيك؟ ومو بس هيك، كمان في نقص المناعة. وفي دراسة انتشرت بسنة 2016 في جريدة هارت، الباحثين لقوا أنه الوحدة المستمرة مرتبطة بارتفاع ضغط الدم، أوف، وحصول أزمات قلبية. الموضوع ما في مزح. وبتعرف لوين ممكن يوصل؟ في دراسة من جماعة الباحثين لقوا أن الشخص اللي بيعاني من الوحدة احتمالية وفاة هذا الشخص بكير بتزيد بنسبة 32% عن الأشخاص العاديين. الإحساس العادي يعني واللي ما بسبب شيء بسيط، يعني الناس اللي قاعدة لوحدها بتغني وبتزمر وبتلعب، هذا كله لا، هذا شيء خطير. منشان هيك السجن الانفرادي بيعتبر من أقصى العقوبات في السجن، إنه الشخص ما بيشوف حدا، منعزل عن كل الناس، فعقله هون بيبدأ يعذبه وبيسبب له ألم نفسي وجسدي. وفي طبعا تأثيرات تانية ومختلفة. في دراسة على فئران تجارب، الباحثين أخذوا مجموعة فئران وعزلوهم هيك لمدة شهر. الفار ما بيشوف حدا وما بيتعامل مع حدا. قاموا الباحثين هون راقبوا المخ، شو اللي بيصير فيه لما الواحد بيحس بهذه الوحدة، ما بيشوف حدا وما بيتعامل مع حدا وما بيعمل شيء مع حدا. فراقبوا الخلايا العصبية اللي إلها علاقة بالذاكرة، وكمان مركز الإحساس والحركة في المخ، منطقة مثلا مثل الهيبوكامبوس، الموتور كورتكس. لقوا إنه الخلايا العصبية حجمها بينكمش بعد شهر من العزلة، وهون بتزيد حالة التوتر وبينخفض مستوى البروتين. وكمان PDNF هذا بيحفز النمو العصبي. فتغيرات عصبية بتحصل على مستوى الخلايا أثرت على سلوك الفيران في قدرتها الحسية والإدراكية، وصارت الفيران خايفة وصارت عنيفة ضد الفئران الغريبة لما بتشوفها. فمثلا إذا في شيء بخوف الفيران، فبتلاقي الفار الطبيعي بيتجمد مكانه من الخوف لحد ما الخطر هاد يروح، فبعدها بترجع طبيعي وبتتحرك. أما الفيران اللي قضت مرحلة من حياتها معزولة، لما بتتعرض لمؤثر يخوفها بتتجمد بمكانها وما بتتحرك أبدا، وبتضل ثابتة في مكانها سواء وقت التهديد أو حتى بعد ما التهديد يروح هيك خلص، فبتضل جامدة هيك وما عارفة تتحرك. حتى مثل ما قلنا بعد ما التهديد يروح الزلمه يروح. فتأثيرات على مستوى السلوك والإدراك والحالة الجسدية العامة لسه ما بنعرف إذا كان في نفس هذا التأثير على البني آدم ولا لا، ولكن أبحاث كتير بتساند إنه العزلة الطويلة بتؤدي إلى اكتئاب وقلق، وتأثيره على القوة العقلية والتركيز والتذكر. وكمان لو فكرت بالوحدة وتوابعها من غياب الونس أو الرقيب على أفعالك، رح يكون من السهل جدا إنك توقع أو تمارس عادات سلبية جديدة، كل شيء مثل التدخين، الحشيش، المخدرات وأي شيء تاني، الجيمينج مثلا، وأنت وقاعد لوحدك. تعال نعمل شيء مختلف، نشرب شاي، طب تعال نعمل مدري شو. تبتدي بقى تنغمس في الأفعال السلبية مثل الخمور والإدمان وتغذية المخ بالأفكار السلبية، وأنت عزيزي المشاهد ما بتتوصى، ما أنت قاعد وفاضي وقاعد لوحدك. فشو رح تعمل؟ رح تقعد تفكر المفروض إنه كان أنا لازم أعمل شيء مدري، كان لازم أعمله هيك أحسن، وكان لازم أختار اللون الفلاني، كان لازم أجيب مدري شو، كان لازم مدري أشتري هاي، وليش أنا اشتريت فلان شغلة، وليش أنا ما رحت، وليش أنا ما عملت هيك. وتضل تفكر
تفكر بقى وبالاخير تنام وهو اصلا ما في شيء. لا حول ولا قوه الا بالله. واحد من الطلاب بيقول لي يا عمي طيب انا ما برتاح غير لما بكون قاعد لوحدي، انا بحب اقعد لوحدي هيك، ما بصدق ايمتى يجي الوقت اللي بدي اقعد فيه لوحدي هيك بالبيت. فهون عزيزي المشاهد لازم نفرق بين مصطلحين، الشعور بالوحده وهذا اللي عم نحكي عنه، وبين انك تكون قاعد لوحدك اختيارك انت. الاثنين مختلفين كل الاختلاف عن بعض. الشعور بالوحده ما من الضروري يكون ناتج على انك قاعد لوحدك، احيانا عادي جدا تكون قاعد وحواليك كثير ناس او مئات الناس وتحس حالك وحيد، تحس مثلي تكون قاعد في مكان يكون مليان ناس بس حاسس بالوحده. ولكن السؤال الاهم هون، ليش هاد بيفرق بين ناس وناس؟ ليش بعض الناس الوحده ممكن تاثر على صحتهم ونفسيتهم وتاثر على انتاجهم بالسلب، وناس ثانيه الوحده ممكن تخليهم ينتجوا ويبدعوا بشكل افضل؟ والله ايها المشاهد الجميل، علماء الاعصاب بيتوقعوا السبب بهذا الفرق. هي التوقعات اللي بيكون كل واحد حاططها عن شكل دوائره الاجتماعيه اللي هو محتاجها. ممكن واحد حابب يكون اصدقائه اذكياء مثلي مثلا، مع انه في اصحاب حواليه وموجودين، ولكن هو بده يصاحب هدول، بده يصير رفيق، فحاسس بالوحده. بقى هذا عنده توقعاته. وممكن واحد ما بده يصاحب حدا اصلا وبكون في جنبه ناس قاعدين خانقينه. وهذه التوقعات تتشكل في مراحل برمجه المخ الاولى. مشان هيك عزيزي المشاهد في ناس ما بتتضايق من الوحدة لأنهم بيحتاجوها هيك، وحتى لو كانوا موجودين وسط جمع كبير من الناس، لأن الدائرة المحيطة فيهم ما بتلبي رغباتهم الاجتماعية، بمعنى صح ما بتسد احتياجاتهم الإنسانية في التفاعل الاجتماعي، فبيحسوا بالوحدة. ولكن هنا آراء أخرى تقدر تشرح هذه الظاهرة وبدها تجاوب على هذا السؤال بناء على بحث انتشر في الفترة الأخيرة في المجلة البريطانية لعلم النفس، في دراسة استقصائية عملوها على أكثر من 15,000 شخص بتقيس معدل الذكاء والصحة والرضا عن الحياة. وصلوا لنتيجة حقيقة أنا بشوفها غريبة، قالوا إنه رح تكون أنت إنسان سعيد لو حواليك ناس وأصدقاء بتحبك، إلا إذا كنت فائق الذكاء. إنها لعنة الذكاء يا صديقي. أنت ليش لوحدك؟ لأنك ذكي يا حبيبي. ليش فكرك عزيزي المشاهد ليش أنا دائما قاعد لوحدي هون وما عندي أصدقاء ولا بطلع ولا بفوت كتير؟ أصلا الأذكياء بيضلوا لوحدهم، بيبعدوا عن الناس، والبعد عن الناس غنيمة. وعادة الأذكياء أقل رضا عن حياتهم وهم محاطين بناس كتير، وبعضهم مثلي مثلا بفضل العزلة عن الاختلاط مع كثير من الناس، وهن بيكونوا مرتاحين هيك. وبيفسروا هذا بأحد تفسيرات علم النفس التطوري evolution psychology، يمكن هيك اسمه، انه الشيء مثل الذكاء نشأ كوسيله لحل التحديات اللي بيواجهها الفرد لوحده، وانه الافراد اللي بيكونوا اكثر ذكاء انه عندهم قدره لحل مشاكلهم لوحدهم وما لهم محتاجين مساعده الاصدقاء. كل ذكي اكثر خلاه يقدر يحل مشاكله بنفسه وما له محتاج ناس ثانيه. فهي كانت علامه الذكاء، انه الشخص الذكي يحل مشاكله بنفسه من غير مساعده المجموعه، على الرغم انه الاشخاص هذول ممكن يكونوا بيتعاملوا مع اشخاص اغراب اكثر، ولكنهم ما بيبادروا انه يكونوا صداقات او علاقات بحياتهم. تحس انه تفكيرهم عملي اكثر ويكاد انه يكون اقل عاطفيا. يعني عدم المؤاخذه، انا ذكي وبعرف احل مشاكلي لوحدي، اروح اصاحب واحد ما بستفيد منه كثير، ليش؟ مشان احل مشكلته، وبعدين يقعد يتصل فيني ويقول لي يا ابو عمير ليش ما بتسال وليش ما بعرف ما بتعمل شو، انا اقعد ازل نفسي. ما خلص بقى انا هيك خلص مو محتاج. كثير منهم بيشوفوا بالصداقه تضحيه مجهود ووقت اكثر من مردود الصداقه هي. طبعا نحن عم نحكي على بعضهم مو الكل، ما عندهم مشكله الوحده هي في الدوائر الجديده. فواحد يقول انا بحب اصدقائي وبحب اكون صداقات، فبكون هيك عديم الذكاء او ذكائي قليل. عزيزي المشاهد اللي بتفكر بشكل عشوائي، الترابط لا يعني السببيه، مو معنى انه شغلتين صاروا جنب بعض انه هاد بقى بيكون سبب هاد، لا هذا غلط. لانه الشخص الذكي واللي بيعرف يرتب اولوياته، والصداقه مو شرط يكون معناها الاعتماد على الغير. ونسك بناس حواليك مو معناه انك انت محتاجهم مشان يحلوا لك مشاكلك. وعموما مقياس بهذا الشيء انت بتحس بالوحده ولا لا، بغض النظر عن اي شيء. ومره ثانيه بقول لك نحن عم نحكي على بعض البشر، ولكن هي ظاهره بعض الناس ترصدها، بنحكيها وكلها تفضيلات شخصيه مختلفه. بناء على هيك هذا اسلوب حياته عامل هيك. مجتمع بيقدس الفرد، وهذا مجتمع ثاني بيقدس المجموعه، ومحتاجين دائما يكونوا موجودين او يعيشوا بمجموعات، يكونوا مجتمعين دائما هيك بجروب. هي ماهيتهم الطبيعيه، مجتمعات وطبيعه حضارات وثقافات وهيك، يعني موضوع معقد شوي مثل كل المواضيع الثانيه. المهم الانسان بيحتاج يكون لوحده بين الحين والاخر مشان يرتب افكاره ويفهم نفسه اكثر، ولكن احيانا بيحتاج يكون في حواليه ناس مشان لو وقع يسندوه، ولما يحس بالوحده يونسوه، ولما يحقق انجاز يلاقي حدا ويحكي له، ولما ينهار يلاقي حدا يشتكي له. فانت لو وحيد ممكن يكون عندك مشكله، ولو ما بتعرف تقعد لوحدك في بعض الاوقات كمان ممكن يكون عندك مشكله. لانه مهم جدا الواحد يخلي لنفسه ولو لفتره قصيره من الزمن، تواجه مشاكلك بنفسك مشان تحسن شخصيتك وتصقل مهاراتك. ومهم جدا انك تعرف انت كيف بترتاح ومع مين، لانه
كل واحد مختلف، احتياجاته وتوقعاته مثل ما قلنا مختلفين، ولكن تقريبا كل انسان مهما اختلفت طبيعته محتاج يحس بالانتماء، محتاج يكون انه متضمن مو مستبعد. مشان هيك لو لقيت شخص بيحس بالوحده، وربنا يعني يعطيك الصحه والطاقه، حاول تساوي معه علاقه عابره او خليه صديقك، ولو حتى بنظره بسيطه تحسسه انه هو مرحب فيه. في دراسه انتشرت في مجله فيزيولوجيكال ساينس انه الشعور بالانتماء ممكن يجي من شيء بسيط، مثل مع شخص غريب مثلا ماشي بالشارع، مجرد انه عينيكم التقوا بعينين بعض، هذا ممكن يحسسك بالانتماء. ولو انت عم تعاني من هاي المشكله وحاسس بالوحده، لا تتجاهل نفسك كثير وتطوع بالاعمال الخيريه. التطوع في الاعمال الخيريه ممكن يساعد، ممارسه الهوايات الخاصه كمان ممكن تساعد. ولو كان في مجموعه بتساعدك بانك تتخلص من احساس الوحده، لانه انتمائك او اجتماعك مع المجموعه اللي انت ترتاح فيها واللي انت بتنتمي لها بيساعدك كمان. تمام، انت بتحب تنعزل، بس انت محتاج شخص تقول له تنعزل. ولو مانك ملاقي ايها المشاهد العزيز، فانا موجود في الحلقات السابقه، وموجود في الحلقات اللي جاي، وموجود في التعليقات، وموجود في الانستغرام، وموجود في التيك توك، وموجود كمان في الفيسبوك. كل هذا لاجلك ايها المشاهد الجميل، مشان ما تحس بالوحده وتحس بالانتماء، ونكون عائله وحده، وتحكي لي عن جروحك وعن آلامك وعن معاناتك، وانا احكي لك في الحلقات عن الاشياء اللي ممكن تخلصك من هذا الشعور وتخليك تتطور. يا جماعه تعالوا لعندي نقعد نشرب لنا كاسه شاي، نضيفكم فنجان قهوه، لانه انا كمان حاسس بالوحده، وانا صار لي فتره طويله عزيزي المشاهد قاعد في هذه الغرفه. تعالوا بقى نحكي شوي، نعمل شغلات، ونشوف بقى شو الجديد اللي نازل في السوق، وتساعدوني في صناعه الحلقات. سلام عزيزي المشاهد، اعيفك لحالك، منعزل، تقعد مع نفسك، ترتب افكارك شوي، وانا اروح اقعد لوحدي.